Hello يا حلوين، شلونكم؟ شخباركم؟ تعالوا افيدكم بمعلومات قبل بداية العام الدراسي الجديد. لازم نكون مستعدين نفسيا وعقليا وجسديا وذهنيا لبداية العام الدراسي الجديد، ولازم قبل اسبوع من تبلش كل المدارس نبلش نعدل نوم يوم ب9 الى ان نوصل الساعة 8 او الساعة 9 حتى نقعد من وقت صحصحين ونشيطين. لازم ننام بكير ونصحى بكير على مود نلحق ونروح للمدرسة، نتعرف على أصدقائنا ونبني صداقات جديدة، ونتعرف ونشوف صفنا راح ندرس بيه العام الدراسي الجديد، ونتعرف على مساتنا ونعرف من المس راح تدرسنا طول السنة. ومن نستلم الكتب لازم نجلدها بالشخصيات اللي احنا نحبها والأشكال والأشياء اللي احنا نحبها. لازم نحافظ على كتبنا وعلى دفاترنا، لأنه اكو هواي أطفال بعدنا راح يصيرون بمرحلتنا راح يستفادون هواي من عندها. حبوا العلم وحبوا التعليم وحبوا مدرستكم. صدقوا يا أطفال، العلم نور والجهل ظلام.